مرحبا يا جماعة، أول شيء لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات وتحطوا like. طبعا أنا غيرت، ما بعرف إذا غيرت المحتوى أو لا، بس رفقاتي واحد اهبل ومجنون عم بيحكي شيء صح. احد اسمع كلام احد ولا ياكل هوا. اسمع، نحن اليوم عم نلعب basket بطابة معفنة على سلة معفنة كمان. هلا ساعة نشوت فيها لتضوطها لتحت. هذه تجربة يعني، نشوف إذا فينا طبعاً. نحن نلعب كرة سلة بطابة معفنة. طبعا يا جماعة يمكن أنا بغير غير محتوى لهذا المحتوى، ما بعرف يعني. كريس يلا. كريس، هي واحدة. 1 2 3 حنبلش. يلا يا كريس، قد ايه طولك؟ إيه، طولي متر 73. انت راح تربحه 100% كل يوم لا بحط. شو عملت؟ يلا بلش ال game. لا كده طب ما في طاش تجي لأنه طابة مثل very معفنة. Block shot، wow. طبعا ما بنعرف، يمكن نعمل جزء ثاني. طب لك انت عم تلهي حالك على الفاضي. Okay. ده على 20. ده ال 20. Okay، لا لا block. شي واضح، شي واضح، شو يعمل لي block. لا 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 لا، حرام جماعة. كفاية عليك. طبعا انا بالنسبة لأنطوني هو بلشنا. طابة معفنة. خايف مني طبعا. ياخذ. لا لا. لا تربح. كم انت؟ انها السيارة السيارة لا السيارة. ابو الكبسي هلا يا شباب. لا، ابو كبسة. السلة يا شباب. ابو فلة. ابو كبسة. ابو فلة. لا. لك انتوا بمخبأ سري لقيتوه، فانتبهوا. دار، احضر احضر عزيزي المشاهد ثلاثي. مخبأ سري يا هبلة. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات.